حوجي انا في عمري لو بنوبتها مع سلافاتها وماهيش قاده دير عشيها. نوضي عمري نفضي جلالك، نوضي وديري لهم هذا الكوكا هادي. ها حوجي وكي تجيب لينا، جيبي المقله ديري فيها تاع زيت، ربع حبات بصل قطعيهم كيما هكا دبليهم، وزيدي عليهم ربع حبات تاع طوماطيش صغار ودبليهم، وزيدي عليهم نص مغرف كبيرة تاع طوماطيش فتاتا ملح وفتاتا حرور اللي هي فلفل كحل، ودبليهم وطيبيهم وحطيهم قدامك وحرزي كملوهم لك في الساندويتشات. ها والسلافات والحمية ماشي ساهلين، حرزي كملوها لك تجي في العشاء ما تصيبيش تحطي. ابني يا حبيبتي وخدمي عجينتك، ديري كاس حليب دافي وديري نص كاس زيت وديري بياض تاع بيضة وخلي صفار باش تدهني بيه، ديري مغرف صغيرة تاع خميره الكاطو، مغرف صغيرة تاع السكر، ومغرف صغيرة تاع الملح، وخلطي حبيبتي غير بالمغرف بلا عليك ما تكثرش على روحك الفوي والشكيله كي فاهمه. بنيه وديري 3 كيسان تاع فرينه كيما هكا ضربه واحدة، وزيدي ربع كاس هذاك تاع فرينه، زيدي ربع تجيك شوية جارية. بنيه وخليها تريح في ال bol تاعها حبيبتي، غطيها بهذاك الكعط ولا غطيها بشكاره وخليها تريح. بنيه كي تريح روحي دوبي الدهان تاعك، بلا عليك مايزينا وبلا عليك هذيك زبدة التوريق بلا والو، خليهم يقولوا فلانه بنت فلانه قاده على روحها. بنيه عجينتك كي تريح حبيبتي قطعيها على 4 خبزات، ومن بعد خلي دوك 3 على جهة وبداي بالاولى. دري فتاة فرينه فوق ال potager وحليها، يعني فرغيها بالفراغه كيما نقولوا، رقيها اللي قلك ترقيها. بنيه رفديها وحطيها في جهة واحدة اخرى، وجيبي خبزه الزاوجه تاني كيف كيف حليها كيما حليتي الاولى، ديريها رقيقه مليح. بنيه وجيبي داك الدهان اللي دوبتيه بنيه ودهني به العجينة تاعك، وجيبي ديك العجينة الاولى اللي فرغتيها تانيك وحطيها فوقها هكا ولصقيها مع اختها، لصقيها مليح باه تتورق. ايوا تاني كون غير تدهني، ما نقولوا كل ما تطبقي دهني، كل ما تطبقي دهني، ورقيها كما كتشوفيها كاع هي باينة في الفيديو، تفرجي شوفي في الفيديو. بنيه طبقيها كما هكا وديريها في ديك بورصة ولا داك ال papier cellophane ولا، وديريها في ال congélateur 10 دقائق باش هذاك الدهان يجمد. ايوا من بعد كي تبغي تفرغي هذاك الدهان ما يسيحلكش، فهمتي؟ دوك زوج خبز اللي بقاو خدميهم كيما خدمتي هادي كيف كيف باش نديرو طبقه تحتانيه وطبقه فوقانيه، ساهله ماهله كاع ما تعيش روحك عمري. بنيه جيبي وحده فيهم كيما هكا، دري فتاة فرينه فوق ال potager وتاني حلي كيما نفتح فيها كيما كتشوفي كيما هكا، يعني كلشي راه واضح قدامك. ايوا جيبي ال plat تاعك وفرشيها، فرشيها وسقدي القنات باش تجيك شابه كي فاهمه، باه تقدك surtout لا كنتو حوانه وكنتو حمية وكنتو. وجيبي ديك التشكتشوكه تاعك هذيك تاع البصل وطوماطيش وفرشيها تاني على العجينة، وديري فتاة فرماج بنيتي باه تجيك بنينه بزاف. هاو غير هكا ولا قلك فتاة فرماج، ولا ما كاش عندك ديري كيما هكا كور وعطي العور. بنيه وجيبي ديك الزوجة تانيك فرشيها وقيسيها فوق اختها كيما هكا وغطيها، غطيها وسطريها، سطريها مليح، طبزيها كيما هكا في الجناب بصبعيك وسقديها وقلعي داك الزيادة، قلعيها ما تخليهاش كيما هكا مشوربه، ماشي هاو كيفها، والعين قبل تاكل، العين تاكل قبل الفم ولا لا. بنيه وقطعيها كيما هكا كارويات، ولا كنتو حوانه والدار عامرة اختي صغري ال carreau، هما تقدكش اللي يقول لك ما شبعناش. بنيه وهذاك الصفار اللي كان باقي لك ديريه مغرف تاع حليب، ايوا وخلطيه ودهني ال carreau تاعك، ايوا وزوقيه حبيبه زيتون كحلة. اختي حبيبه زيتون كحلة تقرص كالنحله. شوفي روحي نعطيك حاجة تاني نقولها لك، الا كنتو حوانه والدار عامرة اختي زيدي معاها فتاة حريره ولا فتاة شوربة، خاطر ما غاديش تقدهم يباتو جيعانين نقول لك مرت فلان ما شبعتنيش. هيا شوفي اختي كي تجي طايبه وتجي شابه وتجي محمرة ما تحرقيهاش تحصلي فيا، هاني قلت لك. وهاد ال carreau اللي قلعته كيما هكا كوليه انتي الاولى الشبعي في الكوزينة عمريها، وكنتي تقعدي في الطابله قلت لهم مانيش قاده ناكل راني عايه، خلي حتى غدا ناكل حقي. اختي السلافات واعرين. يا حبيبتي دعوه الخير ما تنسيهاش، دعوه الخير وال explore واليوتيوب راه في ال profil تاع التيك توك.